شكرا للزميل عبد الله مروان على هذا التقرير. الدكتور ميسر عبد الرحمن، اهلا وسهلا بك، نورتنا، اخصائي جراحه انف واذن وحنجره. اهلا وسهلا بك. اهلا فيك. دكتور ميسر، ليه نحن بنشنخر؟ هذا السؤال يعني اللي الكل بده يساله. صحيح، هو الشخير يعني هو يعني بحد ذاته مو مرض. نحن ليش نشخر؟ هو الشخير لازم يكون شيئين متوفر: تضيق في القنوات التنفسيه في مجرى التنفس، ومصاحب مع رخاوه في الانسجه المخاطيه او الاغشيه الانسجه المجال التنفسيه. اذا عندنا شيئين: اولا تضيق عندنا، واثنين عندنا رخاوه واهتزاز في الانسجه التنفسيه. طبعا المجال التنفسيه من الانف الى نهايه البلعوم الى القصبه الهوائيه. نعم دكتور، ممكن يشكل الشخير خطر على الانسان؟ هو مثل ما قلت حضرتك، اذا انت قلت الشخر ما كان اكو مشكله. الشخير بشكل عام هو مو مرض، هو عرضي. يعني ممكن انسان يكون يعني يكون تعبان شيء او اكل ثقيل يكون يشخر، يسوي شخير. الانسان يكبر بالعمر فوق ال 40 45 ممكن يصير عنده شخير، لان يصير عنده رخاوه في العضلات البلعوم. هذا الشخير نسميه اللي يعني ما مستمر وغير مزمن وغير مزعج، هذا نسميه عرضي. بس نحن نهتم بالشخير اللي يكون مستمر ويكون مزعج وبه آثار أخرى، والشخير يصاحب معانه انقطاع النفس. انقطاع النفس. نعم. أوكي. دكتور ميسر، في شخير يمكن خطر ولا كله بس بيدل على تعب بسيط أو هيك؟ هو في أنواع خطرة؟ طبعا. بهذا السؤال لازم أجاوب في شقين: أكو شخير مع الأطفال وأكو شخير مع الكبار. يعني مثلا خلينا نقول كنكته، انه المره تقول ابني شاخر، اقول ليش ما تجيبيه على الطبيب؟ تقول لا ابوها مش شاخر. يعني الطفل الشاخر هو طالع على ابوه. لا، هذا فرق. الشخير عند الاطفال مرضي، لازم هاي نقطه كلش مهمه. الشخير عند الاطفال مرضي، اذا الطفل عنده مشكله عاده عند اللوزات او عند اللوزه الثالثه الزوائد خلف الانف يكون عنده مشكله ويحتاج علاج. الشخير عند الكبار يكون مرضي في حالة مثل ما قلنا يصاحب انقطاع النفس. يعني شو الشخير؟ يعني يصير يشوخر فجأة قطع النفس. يعني منو يلاحظ هذه الحالة؟ المدام، المرأة الزوجة. أو العكس، أو الزوج يلاحظ الزوجة، يعني تخاف، مرعب، تقول مات زوجي مات. يصاحب انقطاع نفس لمدة 10 ثواني، يعني فعلا موت. يعني فجأة صوت فجأة كل شيء ما بقى. يعني تقول له هزة حتى ياخذ نفس. وهذا طبعا هذا يكون مرضي ويكون بمسائل كثيره. نعم. طيب تعرف كل شخص عنده حساسيه من شيء معين. ممكن الشخير ياخذنا الى حساسيه او يتاثر بالحساسيه اللي احنا قد تكون موجوده بحياتنا احنا باجسامنا؟ هو يعني هنا لازم نعرف ان الشخير من احدى اسبابه واهم اسبابه انسداد الانف والاغشيه المخاطيه. فمثلا عندك الانف ممكن يكون عندك انحراف، يعني الحاجز الانفي اعوج، خشمه اعوج، مكسور مثلا. المكان هو صغير ما مأثر عليه، بس بالكبر بين تاثيره. ليش؟ لان صار عنده رخاوه في العضلات. اجاوبك على سؤالك، ممكن يكون الحساسيه. نعم، مثل هسه هذا الجو الان عندنا شويه جو مترب هاي الايام، هذا نوع طبعا يسوي تضخم بالاغشيه المخاطيه، تضخم مو زوائد لحميه، تضخم الاغشيه المخاطيه. فشي يصير انسداد الانف مع يعني خلينا نقول عمره كبير واسمه، فيبين يصير شخير. فيقول دكتور انا ما كنت اشخر، هسه هالفتره صرت اشخر. دكتور ميسر، كنت عم بتقول انه عند الاطفال لما يشخروا يعني عندهم مشاكل باللوستين. كيف اللوستين؟ يعني شو العلاقه بين اللوستين والشخير؟ والله يعني هو هذا اهم سؤال. اذا احد يعني يسمعنا بالبرنامج لازم يكون يستفادوا منه، انه الطفل من يشخر هذا مساله مرضيه، لازم تراجع الطبيب وانف واذن حنجره يعني اختصاصنا. كيف؟ مثل ما حضرتك قلتي، اللوزه تكبر، تضخم اللوزه مو التهاب. يعني مو يروح على الصيدليه ياخذ انتي بايوتيك مضادات حيويه، لا، هي حجم اللوزه منضخمه، يعني نسميها كيسنج تونس، يعني وحده تلطش بالاخرى. زين. ودائما يكون ملاحظه تقول دكتور هذا ابني شوخر صار له فتره اشهر، ودائما يكون معها اللوزه الثالثه اللي هي خلف اللعب، خلف الانف، مو داخل الانف، خلف الانف ايضا اكو لوزه مضخمه. طبعا هذا راح نفحصها الفحص السريري، نفحصها بالمنظار، ممكن نسوي اشعه ونشوف اذا مضخمه لازم نشيل، لازم نسوي عمليه. يعني تصوري مساله تحتاج عمليه يعني. نعم. لان بها مضاعفات، لانه تاثر على نمو الطفل.
هذه كلش مهمه. هالقد خطيره؟ طب يعني مو خطيره على الحياه، بس تاثر على نمو الوجه. اسنانه تطلع غلط، الوجه يطلع مشوه. زين يعني اولاده مثل اخوته حلوين، هو يطلع ما حلو، يطلع الوجه ماله يعني اسنانه يمين ويسار تصير، انفه يعوج. وانت تصور واحد انه 10 ساعات نايم واكسجين قليل، فيصير نموه يتاخر بالنمو. يتاخر. نعم. هنا عفوا دكتور ميسر، هنا الوزن الزائد ممكن يكون مرتبط بالشخير؟ يا الله، عنصر اساسي قد يكون. يا الله، هو اصلا اهم سبب. اهم سبب. اهم سبب. انا احسد الاوروبيين على المسافه، اوروبا كله يركض، اقول لهم ايش بيهم هذول يعني، بس يركضون. نحن مع الاسف عندنا هاي طبيعه الركض، البايسكل، السايكلينج، المسبح، عندنا يعني مع الشرقيين مع الاسف ما عندنا وقت دائما نقول. فالسمنه والسبب واحد اهم شيء، السمنه تاثر انه تجمع الشحوم حول البلعوم، وهو البلعوم مثل ما قلنا اعلى المجالات التنفسيه. فشي يسوي ضيق التنفس. هاي واحد. اثنين، الانسان السمين عاده ما راح يلعب رياضه، زين، فراح يسوي عنده رخاوه بالعضلات. هاي رقم اثنين. ثلاثه، الانسان السمين شو يصير عنده؟ يصير عنده ارتجاع المريء، الماء المعده يرجع، يصير ارتجاع المريء، يعني ضغط على الحاجز، حجاب الحاجز، فدائما الاكل يرجع، فيسوي ايضا التهابات بالبلعوم المزمنه. اذا هو سبب حقيقي بالسكر اصلا. يعني نحن المريض اذا كان سمين يجينا على العياده على مود الشخير، اقول له اول مره روح نزل وزنك وتعال نتسولف، بعدين بنعالج. يعني لا تسولف وياي، لا تسولف وياي، نزل الوزن وبعدين نسولف. نعم. دكتور ميسر، كنا عم نشوف اجهزه يمكن عم بيطوروها لحتى نتخلص من الشخير، منهم هيدا الجهاز يلي بنحطه على المنخار وببعد يعني بيفتح المجرى وبصير يتنفس الشخص اكثر. بتساعد هيدا الاجهزه؟ انت اولا لازم اولا فحص، شوف السبب. مثل ما قال اخ علي، ممكن يكون عنده حساسيه الاغشيه المخاطيه، انت ما نخلي له ابلاينس، هذه اللزقه البلاستر على الانف اذا هو عنده حساسيه، نعالج السبب. اذا كان عنده انحراف نعالج الانحراف، اذا كان عنده اللوزات كبار نعالج اللوزات، نشيل اللوزات. اولا نعرف السبب، ما يصير نعالج نفسنا عشوائي. يعني مثل ما قلنا، هو الشخير هو عرض، ممكن عرض لمرض، يعني اشاره لمرض، فنعرف لازم المرض شنو نعالج. مثل ما قلتي حضرتك، ممكن بعض العلاجات اذا جاوزنا هذا الكلام، ممكن اكو البلاستر، ممكن انه اكو خلهم بالفم يسميه اورال ابلاينس لجماعه الاسنان، يخليه حتى يفتح فمه او يخلي القالب عدل حتى لا ينسد الفم، يسكر التم. نعم. واهم جهاز يسموه بوليسيومنوغرافي، اللي هذول الاسمان كلش وما يقدر يسوي رياضه وما يقدر ينزل وزنه، مثل عنده مشاكل روماتيز ومشاكل جوينت، تعرف هاي السمنه، مشاكل السمنه، ما يقدر ينزل وزنه وما يقدر يسوي عمليه، خلينا نقول قص المعده. اكو جهاز انه يسمونه سي-باب، اللي سي-باب هو اللي يدفع الاكسجين بكمبيوترايز، يعني بدرجات. نعم. من الاكسجين ينزل في الجسم هو يدفع، يعني بوزيتيف يدفعها، فاذا هو اهم علاج. دكتور، اخر سؤال بس اريده باختصار. تعرف مرات اكو حالات تحتاج الى عمليه، تمام، واكو حالات لا بدون عمليه ممكن احنا نعالجها بطريقه معينه، وشنو اللي ممكن احنا اللي بحاجه لعمليه وش قد ممكن تكون فائدتها على الشخص بالنسبه؟ نرجع اذا ناخذ باختصار. اولا انه قبل العمليه عرفنا السبب، نقول للمريض نزل الوزن، ابتعد عن الكحول، ابتعد عن التدخين، ابتعد عن الارهاق الشديد، القلق والفكر كلش مهم. الانسان اذا قلق وفكر وجاي مشنج وينام قلق كلش مؤثر. على ما تنام على صفحه على جنب، وتعلي راسك. الاكل القليل ليلا، تجنب الغازات مثل البيبسي والكولا وهذه الاشياء ايضا، يعني يسوي ارتجاع المريء قبل النوم. زين، عالج الحساسيه، عالج انحراف الانف، نشيك هذه المواضيع. نعم. بعدها مثل ما قلت اخت راشد، قالت ممكن نستعمل الابلاينس اللي البلاستر على الانف اذا ما عندنا مشكله. نعمل فحوصات اذا ماكو، نسوي ناظور المجاري التنفسيه، انه ممكن نعمل فحص اثناء النوم، ونصل الى حضرتك الى كل النهايات. اذا ما استفادينا نصل الى مرحله العمليات. نعم. من احدى العمليات عمليات الانف بتفاصيلها الطويله، ما ضيع وقتكم. ممكن نرفع سقف الحلق، نعم، اللاهات مال السقف الحلق نرفعها في عمليه خاصه. نعم. هاي يعني اشهر العمليات اللي موجوده. وممكن تصل اخر حاله، ممكن تصل هاي بعيد عن السامعين، ممكن نفتح القصبه الهوائيه على مدى التنفس. نعم. هاي عمليه. دكتور ميسر، انا بدي اتشكرك على النصائح. شكرا لوجودك معنا كمان، وان شاء الله بنشوفك بحلقات جديده تنحكي عن مواضيع ثانيه كمان. الله يبارك فيك. شكرا لك.
شكرا. اهلا وسهلا.